محمد شلونك؟ الحمد لله. شلون صحتك؟ منيح. ايش بتعمل؟ ما عم بعمل شي. ليش بيرك قدام باب الدار؟ مالك؟ مالك من البيت؟ مالك. ليش هيك؟ ايش صاير معك؟ احكي لي، قالوا لي انه انت عملت ضربني حادث. كم يوم. ثواني شوي. انه عملت حادث من فترة، هلا بتحكي لي شلون صار معك الحادث؟ وكم سنة صار لك على هالحالة؟ بتتذكر ولا لا؟ بتذكر. هات لشوف احكي لي. 8 سنين. 8 سنين، هلا قال لي شو قد عمرك انت؟ 13. 13 سنة، شو قد كان عمرك عند صار معك؟ 5 سنين. 5 سنين، احكي لي لشوف ايش صار معكم؟ كنا انا واخوي وابوي طلع على وعمي الكاميرا، ايه وعمي رايحين على سجو. ايه نحن راجعين اجا كاميون طاير وضربنا. كنتوا بايش طلعاني انتوا ماتور بالموتور؟ فيسبا. 3 دواليب. ايه ضربنا باخر الكاميون. بعدين الكاميون الماتور قلب وانا صرت طبيت على الاستيراد الثاني. قلبت من فوق المنصف على ايه. الشارع الثاني، على الطريق الثاني. قلبت. ايش هذا الحادث ايش عمل لك ضرر؟ ظهري انعوج. هلا عندك فقرات مكسوره ايه. وعندك انعواج بالعمود الفقري. ايه حدبه بظهري. ورقبتك ايش كمان فيها؟ هلا هي الجروحه اللي بوشك هي من علامات الحادث لهلا؟ ايه مجروح. هلا ما راح. مجروح هون. ايش بدك انت؟ ايش لازمك؟ احكي لي ايش لازمني احتياجاتك؟ كرسي. ليش بدك كرسي كهرباء؟ مخنوق. مخنوق من قعدة البيت؟ ايه. وش بدك كمان؟ احكي لي شلون بتقضي نهارك؟ وين بتروح؟ وين بتجي؟ ما بروح محل. وهذا الكرسي انت عم تحسن بتدفشه ولا ما بتحسن؟ ايدي بوجعوني لما بدرسه. ما عم تحسن؟ ايه ما عم بحسن من هون لهون ما عم بحسن بدرس. ايدي بوجعوني بس. عم بوجعوك ايديك؟ اي ما بحسن بحرك. ما بتحسن تحركها طاوي؟ لا سلامتك. الله يجبر بخاطرك. الله يسلمك. والله يهيئ لك ولادي الحلال اللي يلبوا احتياجاتك. الله يسلمك. ليه زعلان؟ هيك. قل لي ليه زعلان؟ قل لي احكي لي. ليه زعلان؟ طلع اي مكسورة. ان شاء الله راح نجيب لك كرسي. الله يسلمك. ماشي حمودي. اي الله يسلمك. الله يجبر بخاطرك، وان شاء الله رب العالمين بيهيئ لك مثل ما قلت ولادين حلال يجيبوا لك كرسي ويجيبوا لك ايش لازمك. الله يسلمك يا عمو. الله يسلمك. اهلا حمودي. مثل ما اننا شايفين فتقول لعندي محمد، هذا الطفل محمد تعرض لحادث سير قبل 7 سنوات على طريق معبر باب السلامة، وهذا الحادث أدى لإصابته بشلل نصفي وكسر بفقرات الرقبة. طبعا محمد بيعاني بصعوبة كبيرة بهذا الكرسي اليدوي وما عم بحسن يتحرك فيه. بناشد أهل الخير لتلبية الطفل محمد ومساعدته من أجل تأمين كرسي كهرباء له، والله يجزيكم الخير والسلام عليكم ورحمة الله.